جوزي اتجوز علي وسابني طول الليل قاعدة لوحدي، نسكت لا ما نسكتش، المهم صلوا على سيدنا محمد. رحت مشغلة التلفزيون ونطة طالعة على الكنبي وقعدت نقلب في القنوات، قلت يمكن حاجة تصليني وتروج عليا شوية، ابدا لقيت نفسي زهقت اكتر وخلقي ضيق. رحت صاحبة الشومي ونازلة على الشاشة مكسراها حتت وطيران على المطبخ، قلت الحاجة الوحيدة اللي هتروق بالي اللقمة الحلوة. كان في فرختين في التلاجة، زوزي اللي إلهي ربنا يغدره زي ما غدرني كان جاي لي يا مرة خبيهم في التلاجة، وكل يوم تعملي منهم فص واحد بس وتخليهم يكفوكي 10 شهور. واني زي العبيطة قلت له ماشي وخلاص. بس بعد ما ماشي وبعد اللي عملوا فيا وحياة أمه لطبخاهم دلوقتي نخليه يرجع كده ما يلاقي حطي عاد ما يقعد يمصمص فيه. وجبت الحباشات والتبلات والحاجات الحلوة دي كلها وفي قلب الحلة وقعدت انشقلت ونمقلط فيه. والحباش اللي في الحلة دي عبارة عن عودين قرفة وليمونتين كده ناشفين زي فشل الحمار من عند العطار، يعني دي كلها كده بهارات كبسة. جوزي كان جايبها لي وقال لي يا مرة عشان من ما نقول لك اعملي لنا شوية كبسة تعمليها لي، بس هو نيته مش سليمة سبحانك يا ربي. راح يتجوز عليا ابن اللئيمة وسابني بقى عشان خاطر ناكل الكبسة اني لوحدي. ورحت عاملة شوية البتاع اللي اسمها التومية ديت، بصراحة ربنا حاجة ما فيش بعد كده. معلقتين نشا كده بحبة مية ربيتهم وركنتهم على جنب، وجبت نص معلقة زبادي على معلقة مايونيز على حبة خل على حتة ليمونة كده محصورة من غير البذر بتاعها على فص توم صغير او فصين حسب الزوج بتاعك وحبة زيت. ورحت قفلة عليهم وضربهم في الخلاط ومنزلة عليهم المهلبية اللي هو النشا يعني اللي معمول بالمية، واضرب اضرب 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 في قلب بعض بقوا كريميين وحكاية. وركنتهم على جنب وادي الفرخة معايا طابت وبقت زي الزبدة، الله على الريحة، والشوربة دسمة بشكل فظيع. وطلعت الفراخ بقى من قلب الشوربة لقيتها دايبة وجميلة وما خدتش سوى معايا خالص. واخدت حبة إدام كده من على وش الشوربة ورحت مليطة بيهم الدجاج عشان خاطر يشرب الحباش كده والزيت، ولما يدخلوا الفرن يطلعوا محمرين ومشمرين ولونهم يبقى حلو كده. وفي صدوقي اتهن ليط الحاجة بالصلاة على النبي طلعت زي القشطة. ورحت جايبة حبة الأرز الأسمنت الطويل الحلو دي، أنا أول مرة بصراحة ربنا نعمل الكبسة دي ومش هتكون آخر مرة إن شاء الله، لأن ريحتها عجباني قوي والرزاية طلعت مفلفلة ومهلهلة وزي العسل. ودي سلطة البعبوص، قصدي سلطة الدجوس. ماني لازم لما نعمل الكبسة نعمل كل الملتزمات بتاعتها، وده قرنين فلفل على طماطماية على عود خضرة على فصين طوم على حبة زيت. ورحت ماسكاهم في قلب الكبة عجناهم عجنة محترمة وركناهم على جنب. وقلت بقى نعمل بقى عصير كده حلو يروج عليا برضو، والمنجر خيسة ومالية الدنيا. جبت جلوسين كده ورحت مشججاهم طرنشات ركيكة وحطاهم في قلب الكبة. هتقولوا لي ما حطيتهمش في الخلاط يا ام ابراهيم؟ الخلاط بينعمها خالص، لكن انا بنحبها فيها حتت كده مبجليلة زي بتاعت العصارة ملايحة كمان يا عميلة قوي. انا لما نحب نعمل الحاجة يا ولاد نحب نظبطها ونخليها تطلع معايا 100 وفضت عليهم حبة التلج. ورحت مشغلة الكبة افرم ما فيش بعد كده. الصلاة على النبي الرز المفرفر الجميل وصل، طرشته في قلب الصينية، الله اكبر الريحة حلوة حلاوة مع البهارات مع دي ودي. ورحت ماسكة شوية المكسرات بقى دول لما بيترشوا على الصينية بيودوها في حتة تانية. وادي الفراخ طلعت من الفرن بتتكلم ولا جاية من المطعم حتى، الله اكبر اللهم صل على رسول الله. ورحت رصهم رصة محترمة كده وجبت بقى شوية المكرمشات كده ورحت بخاهم على وش الصينية. يا خرابي حاجة بلدي ومعمولة في الدار والله العظيم ما فيه بعد كده. ونزلت بقى بشوية الطومية الحلوة اللي زي المهلبية دي في قلب الطبق كده، ورحت حطهم مع سلطة الجدوس، ورحت حط عودين خضرة كده على وشهم مع
حبة العصير الأكلة بتتكلم، داني حناكل ونروج على نفسي ونعيش بقى اللحظة. الكبسة طبعا بتتعمل بالفراخ وباللحمة، بس زي ما تقولوا كده انتوا عارفين بقى ان ما كانش عندي غير الفرختين دول، عملتهم ومشيت حالي وخلاص. المهم لما نفسك تهفك على حاجة ما تحرميش نفسك، تقوم ان شاء الله تعملي رجلك حتى مع حموة رز وتاكليه. مشي امورك يا مرة منك ليها، مش انا بقى كل مرة هنقعد نقول لك مشيها ومش مشيها، مشيتيها ما مشيتيهاش ان شاء الله عن ميتين ابوكي ما مشيتيه. وتاخدي بقى حبة من دي على حبة من دي وتمسكيهم كده تعجونيهم في قلب بعض، هي اللذة بتاعت الكبسة في كده. تكبسي كل حاجة بايديكي كده وتودي على زمارة رقبتك على طول وتبلعي. والله العظيم حاجة ما فيه بعد كده. الفرخة ضايبة والرز مطبل وطعمه حلو وسلطة القدوس مع البتاعة التانية الطومية دي، حاجة عنب خالص.